في ترنيمة تقول: يا له من عمل سري إله عجيب، أصير شريكا لطبيعة الحبيب. هو ده معقول؟ طب أنا عارف المسيح هو الله، أنا ينفع أبقى شريك في الطبيعة الإلهية؟ والأنقح من كده إن في شاهد بيقول نفس الكلام في رسالة بطرس الرسول الثانية. بيقول إيه؟ بيقول: اللذين بهما المواعيد العظمى والثمينة لكي تصير، قد وهب لنا مواعيد العظمى والثمينة لكي تصيروا بها شركاء الطبيعة الإلهية هاربين من الفساد الذي في العالم. الناس بتيجي عند دي تتخض، لا ما تقولش شيء، انت احنا نغير انجيل. بس عايز اريحك بس ايه؟ في فرق ما بين شركة الطبيعة وشركة الجوهر. نحن شركاء في الطبيعة وليس في الجوهر. الجوهر يختص بالثالوث الأقدس الأزلي، أنا مش أزلي، الواجد نفسه أنا موجود، الخالق وأنا مخلوق. فالثالوث الأقدس هو شركة الجوهر. أما كلمة شركة الطبيعة فتختص بينا إحنا، المسيح ابن ونحن أبناء. المسيح مملوء بالروح وإحنا مملوئين بالروح. المسيح ليه الجلوس عن يمين الآب وإحنا أعطينا نجلس في عرش. هو وارث وإحنا وارثين، لست بعد عبدا بل ابنا، وإن كنت ابن فوارث الله وارث مع المسيح. الكلمة دي ما أحبش إنها تؤرقك على الإطلاق. إن دي صلاة يسوع في يوحنا 17، قال له: لست أطلب من أجل هؤلاء فقط، مش من أجل التلاميذ، بل أيضا من أجل جميع الذين يؤمنون بي بكلامه، ليكونوا واحدا فينا في اللاهوت، أنا فيهم وأنت فيا، ليكون الجميع مكملين إلى واحد. يسوع المسيح بقى وسيط، إحنا نتحد بالمسيح والآب متحد بالمسيح يبقى في المسيح يسوع نبقى ملء الذي يملأ الكل في الكل. الأمر ده مش غريب عن المسامع على فكرة، ده المسيح نفسه استخدمه قبل كده في مناقشاته مع اليهود. وأنا أحب أقرأ لكم المناقشة دي في إنجيل معلمنا القديس يوحنا آية 10. في عدد 31: تناول اليهود أيضا حجارة ليرجموه، زي تقول إنك شريك في الطبيعة الإلهية. أجابهم يسوع: أعمالا كثيرة حسنة أريتكم من عند أبي، بسبب أي منها ترجمونني؟ لسنا نرجمك لأجل عمل حسن، بل لأجل تجديد، فإنك وأنت إنسان تجعل نفسك إله، تستاهل الرجم. أجابهم يسوع: أليس مكتوبا في ناموسكم في سفر المزامير: أنا قلت أنكم آلهة؟ إن قال آلهة لأولئك الذين صارت إليهم كلمة الله، ولا يمكن أن ينقض المكتوب، فالذي قدسه الآب وأرسله إلى العالم أتقولون له أنت تجدف؟ في مزمور اللي هو الرب قائم في مجمع الآلهة، في وسط الآلهة يقضي. وبعدين يبكتهم: حتى متى تقضون جورا وترفعون وجوه الخطاة؟ ولكن أنا قلت أنكم مثل الناس تموتون وكأحد الرئيد. إزاي آلهة؟ كان زمان القاضي يحكم بأحكام الله، فما اتنين يختلفوا يقولوا هنروح نحتكم عند ربنا، ويروحوا عند مين؟ عند القاضي. عشان كده حتى تجد في بعض البلاد القضاة يلبسوا باروكة بيضة كده، عشان قديم الأيام اللي شعره أبيض كالثلج يمثل الله وأحكام الله. ربنا أعطى صفة القضاء للبشر، إن القدس الروح القدس اسمه روح القضاء والأحقاق. فمن العهد القديم ربنا أعطانا صفاته على فكرة. فما نتخضش لما نشوف الأمر ده، لكن نطمئن جدا إن ربنا بيفيض علينا. ده يوم ما خلق آدم قال لهم: أثمرها واكسرها واملأوا الأرض، اخضعوها وتسلطوا. قال لموسى، قال له: أنت تبقى إله هارون وهارون يبقى فم ليك. إزاي موسى يبقى إله؟ التعبير ده ربنا اللي استخدمه مش احنا. فربنا بيشركنا في طبيعته ويوحدنا معاه. عايزك تقبل بالراحة كده وتقول: أنا مش شريك في الجوهر، أنا شريك في الطبيعة. وتمسكك بشركة الطبيعة منح ليك بالولادة الجديدة من الله. ربنا يثبتك فيه وينور حياتك ويجعلك تتمتع بالشركة والمعية الإلهية. للمجد في الكنيسة الأبد، آمين.